قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أوى العبد إلى فراشه وقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وقال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، قال النبي: يغفر الله ذنوبه كلها ولو كانت مثل زبد البحر. أسأل الله العظيم كل من نشر هذا المقطع يا رب أن تريح قلبه وأن تفرج همه وتحسن حاله برحمتك وقدرتك يا الله.